قصرت عليه طرفها من حسنه، فالطرف في ذا الوجه للنسوان، أو أنها قصرت عليها طرفه من حسنها، فالطرف للذكران. والأول المعهود من وضع الخطاب، فلا تحد عن ظاهر القرآن. ولربما دلت إشارته على الثاني، فتلك إشارة لمعاني. هذا وليس القاصرات كمن غدت مقصورة، فهما إذا صنفان. يا مطلق الطرف المعذب في الأولى، جردن عن حسن وعن إحسان. لا تسبينك صورة من تحتها الداء الدوي تبوء بالخسران. قبحت خلائقها وقبح فعلها، شيطانة في صورة الإنسان. تنقاد للأنذال والأرذال هم أكفاؤها من دون ذي الإحسان. ما ثم من دين ولا عقل ولا خلق ولا خوف من الرحمن. وجمالها زور ومصنوع، فإن تركته لم تطمح لها العينان. طبعت على ترك الحفاظ، فما لها بوفاء حق البعل قط يدان. إن قصر الساعي عليها ساعة، قالت وهل أوليت من إحسان. أو رام تقويما لها استعصت، ولم تقبل سوى التعويج والنقصان. أفكارها في المكر والكيد الذي قد حار فيه فكرة الإنسان. فجمالها قشر رقيق تحته، ما شئت من عيب ومن نقصان. نقد رديء فوقه من فضة، شيء يظن به من الأثمان. فالناقدون يرون ماذا تحته، والناس أكثرهم من العميان. أما جميلات الوجوه فخائنات بعولهن، وهن للأخدان. والحافظات الغيب منهن التي قد أصبحت فردا من النسوان. فانظر مصارع من يليك ومن خلا من قبل من شيب ومن شبان. وارغب بعقلك أن تبيع العالي الباقي بذا الأدنى الذي هو فاني. إن كان قد أعياك خود مثل ما تبغي، ولم تظفر إلى ذا الآن. فاخطب من الرحمن خودا، ثم قدم مهرها ما دمت ذا إمكان. ذاك النكاح عليك أيسر، إن يكن لك نسبة للعلم والإيمان. والله لم تخرج إلى الدنيا للذة عيشها أو للحطام الفاني، لكن خرجت لكي تعد الزاد للأخرى، فجئت بأقبح الخسران. أهملت جمع الزاد حتى فات الذي ألهاك عن ذا الشان. والله لو أن القلوب سليمة لتقطعت أسفا من الحرمان، لكنها سكرى بحب حياتها الدنيا، وسوف تفيق بعد زمان. إنها دار خلود وبقاء، لا فيها بأس ولا شقاء ولا أحزان ولا بكاء. نور يتلألأ وأغصان تهتز وقصر مشيد وزوجة حسناء جميلة، والحور تبسم عن تألق حسنها، ينداح نور من سماها يسطع. فاسمع صفات عرائس الجنات، ثم اختر لنفسك يا أخا العرفان. حور حسان قد كملن خلائقا ومحاسنا من أكمل النسوان، حتى يحار الطرف في الحسن الذي قد ألبست، فالطرف كالحيران. ويقول لما أن يشاهد حسنها
سبحان معطي الحسن والإحسان. والطرف يشرب من كؤوس جمالها فتراه مثل الشارب النشوان. كملت خلائقها وأكمل حسنها كالبدر ليل الست بعد 8. والشمس تجري في محاسن وجهها والليل تحت ذوائب الأغصان. فتراه يعجب وهو موضع ذاك من ليل وشمس كيف يجتمعان. ويقول سبحان الذي ذا صنعه سبحان متقن صنعة الإنسان.